حنا في المجتمع الجزائري ديالنا متحفظ وديرنا شي العوائق في الدار هكذا، mais حنا في الدار ما كانش العوائق هذوك، normal تقول بابا كي نحبك ولا هاو دوك نعيط له انا ونقولها له normal، نعيط له haut-parleur ونقول له كي نحبك. الو. الو السلام عليكم. عليكم السلام عاصم. لا مستر عاصم، واش راك شوية؟ واش حالك ça va؟ والله لاباس، والله كان ما عرفتش الصوت تاعك. يا اخي ça va. او ça va لاباس، وانت اخي ça va؟ لاباس، لا طيب الحمد لله. واش درتو les interros اليوم؟ او درنا ال maths وخدمت قباله. يا غاية مبروك. هسه باش نقول لك شي حاجة. بيو كي نحبك. صحيت بارك الله فيك. يا سا. او ça va وانت بريت شوية؟ يا غاية عيط لمامي تمانا. هذوك نعيط لها. يا سا. يا سا.